عليكم السلام، اهلا وسهلا بكم احبتي في برنامجكم لحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 637 ونبدأ بقى فيها في هجص السنيين في قصر الصلاة وبعد ذلك في جمعها. وهذه الحلقة 637 عن البدايات التاريخية للتواتر الشيطاني في القصر والجمع، يعني كيف بدأ تاريخيا. ده الحلقة 637. البداية كانت مع بني أمية. بني أمية يعني اشتهروا بأنهم أضاعوا الصلاة، بأنهم أماتوها بالتأخير، يعني يأخر الصلاة، الظهر يصليه لما يحل موعد العصر، والعصر يصليه قبل المغرب بشوية. ومدحوا الخليفة سليمان بن عبد الملك بأنه أحيا الصلاة وأقامها لمواقيتها، وجاء بعد عمر بن عبد العزيز ففعل هذا، ومن بعد ذلك عاد بنو أمية إلى إماتة الصلاة. واشتهر الحجاج بقى بأن هو خاصة في صلاة الجمعة بالذات يظل يخطب إلى أن يأتي وقت العصر. واعترض عليه عبد الله بن عمر بن الخطاب، فكان مصير عبد الله بن عمر بن الخطاب أن قتل بالسم في الحرم بتدبير من الحجاج. المهم، ابن سعد له كتاب اللي هو الطبقات الكبرى، وهو كتاب في التاريخ للشخصيات المشهورة، وعلى هامش التاريخ لهم يذكر بعض يعني ملامح تأديتهم من العبادات والجنازات إلى آخره. فبالنسبة للقصر والجمع في الناحية التاريخية كما جاء في الطبقات الكبرى ابن سعد فيها اختلافات. يقول لك يروي ابن سعد عن بعضهم قوله: صليت مع عمر بن الخطاب فكان يجمع المغرب 3 والعشاء 2. يعني هنا جمع وهنا قصر، يعني يصلي العشاء 2 ويصلي المغرب والعشاء مع بعض. ده الطبقات الكبرى الجزء السادس بالصف 107. وبعدين يروي عن آخر أن عمر بن عبد العزيز كان في خلافته كان إذا أتم الصلاة جمع بالناس، وإذا صلى 2 لم يجمع. يعني إذا أتم الصلاة صلى صلاة بدون نقصان، يبقى يجمع الناس يصلي بهم الظهر والعصر مع بعض، أو يصلي العصر والمغرب. وإذا صلى 2 لم يجمع، إذا صلى يعني إذا قصر الصلاة لم يجمع. بس عمر بن عبد العزيز على حسب ما نعرف في تاريخه لم يغادر دمشق، فهو كان هيقصر الصلاة زي هو قاعد في بيته يعني. وطبعا بس هنا تعارض بين ما كان يفعله عمر بن الخطاب وبين ما كان يفعله عمر بن العزيز على حسب ما جاء في هذه الروايات. روايات أخرى برضو روى ابن سعد عن صحابة وتابعين كانوا يقصرون الصلاة في السفر. يروي ابن سعد عمر بن الخطاب خرج إلى الجابية في الشام في صفر سنة 16 فقام بها 20 ليلة يقصر الصلاة. ده ابن سعد جزء 203. ورواية أخرى تزعم أن علي بن أبي طالب قصر صلاة الجمعة ولا يعرف أحدهم كيف يعني يقصر صلاة. طب يقصر صلاة الجمعة يعني هيصليها كام؟ نص ركعة؟ تقول الرواية لواحد راوية اسمه حارث بن توب صلى بنا علي الجمعة فلما سلم قام فقال: عباد الله أتموا الصلاة، ثم قام فدخل. الطبقات الكبرى الجزء السادس صد 128. وروى ابن سعد أن عبد الله بن عمر أقام بأذربيجان في أواسط آسيا 6 أشهر حبثه فيها الثلج فكان يقصر الصلاة. ده الطبقات الكبرى الجزء الرابع 119. يعني قعد 6 شهور وقاعد في بيته هناك وكان يقصر الصلاة. كما يروى أن الشعبي وكان من كبار الرواة من التابعين مكث في خراسان 10 أشهر لا يزيد عن 2 يعني يقصر كل صلاة رباعية. ده الطبقات الجزء السادس 173. وفي مواجهة الروايات دي بقى اللي هي بتقول ان عبد الله بن عمر والشعبي كان يقصران الصلاة لمدة أشهر. في روايات تانية تهدمها جميعا تقول: هبط الكوفة 300 ممن آمن من أصحاب الشجرة و70 من أهل بدر لا نعلم أحدا منهم قصر الصلاة. يعني إذا في بقى 300 من أصحاب الشجرة الذين بايعوا النبي تحت الشجرة و70 من أهل بدر كلهم مرة واحدة راحوا هبطوا الكوفة زي ما يكون عندهم مؤتمر تبع الأمم المتحدة يعني، وبين كلهم لم يقصروا الصلاة. طبعا دي رواية بتهدم كل اللي فات.
وبابا في الجمع بين الصلاتين كالجمع بين الظهر والعصر وبين العصر والمغرب وبين المغرب والعشاء تأتي روايات متعارضة. تقول رواية أن علي زين العابدين بن الحسين كان يجمع بين الظهر والعصر وبين المغرب والعشاء في السفر، يقول كان رسول الله يفعل ذلك وهو غير عاجل ولا خائف. طيب انت علي زين العابدين ده يعني عاش بعد ابوه، بعد مقتل ابوه، وعاش في العصر المتوسط، يعني ما كانش شاهد لعصر النبي. وفي رواية أخرى متغيرة تقول فيها أبو إسحاق السبيعي كنا في زمن معاوية بخراسان لا نجمع بين الصلوات. ده كلها طبعا روايات متعارضة، وده بقى في حكاية التطور التاريخي. بدأ الأمويون بإماتة الصلاة في يعني عدم مراعاة الصلاة في مواقيتها، ثم جاء العصر العباسي وعمل هذا تشريعا، ونسب بقى إلى كبار الصحابة أنهم كانوا يقصرون الصلاة وأنهم كانوا يجمعون بين صلاة، وكل ذلك هلس وإفك وبهتان. أهلا وسهلا بكم أحبتي ورجلكم العصر القرآن في قناة القرآن في موقع القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.